فرعنا الثالث باب معظم مقابل مدينة الطب. الجو يخبل، قاعد نشوف مباراة كاس الخليج. وين تريد تشوفه؟ تشوفه هنا يم الخلاني، تتونس، تقعد بسيارتك وتباوع. شوف ابو التك تك، ابو الكوستر، ابو الكيه، تجي هنا تتونس، تجيب عائلتك تريد تتونس وين؟ يم الخلاني. شوف المباراة، شوف هنا باوع الجو، انت بس باوع الجو يعبرك بانطاليا. تعال تعال شوف، تعال شوف، تعال شوف. اللهم صل على محمد وال محمد. ان شاء الله هاي وجه الشاشة خير، ان شاء الله اليوم فوز، ما بيها كل مجال واحد بس يراد تضرب لك لفتين حتى تتونس يعني بعدك. دافع شوف، يا الله صل على محمد وال محمد، صل على محمد وال محمد. هاي الناس الطيبة، الله ان شاء الله يجيب الفرح. شوف شوف تبوع ما تبوع. شوف هنا صور، هنا شوف، هنا صور، هنا شوف. ما شاء الله باريس. هسه انت قاعد وين؟ بباريس مو باب معظم، وحق الحسين تتونس. شوف هذا البرج ابو علي يقول لك هنا البرج ولا ابو علي؟ وين ابو علي؟ خلاني كلها متواجدين. هاي الشاشة مستحيل ان شاء الله. يلا شرف ان شاء الله والله. عدل انت معدل. حطكم على راسنا والله يوفقكم وحياتكم، وان شاء الله الفوز بجاه الامام الحسين. اي والله.